واخيرا عدنا بعد التوقف الدولي لمتعة الايجيبشن ليج وفانتزي الايجيبشن ليج. اخر جولة وصلنا لها قبل التوقف الدولي هي الجولة العاشرة واللي قدرت احقق فيها 41 نقطة. كان معايا محمد بسام في حراسة المرمى ب6 نقط، ثلاثي خط الدفاع كالوشا اللي ما بيخيبش ظني ب9 نقط، بنتايج من الزمالك ب4 نقط، ويحيى زكريا من المحلة بنقطة وحيدة. اما عن خط الوسط، حسين الشحات اللي ملحقتش افرح بيه واتصاب في اول دقايق وخرج بنقطة واحدة، عبد الرحيم دغبون ب6 نقط، وعمرو السولية بنفس ال6 نقط، محمود دياسطي ب3 نقط، وتريزيجيه اللي مشاركش اصلا ب0 نقطة. اما خط الهجوم صلاح محسن ب5 نقط، واحمد عاطف محققش ولا نقطة. عشان يبقى ترتيبي على الجولة العاشرة ال26 والترتيب العام 71 بفرق 85 نقطة عن الأول. أما عن اللعيبة اللي حققت أعلى نقط في الجولة فهم دول. تفتكر إني أختار منهم للجولة الجاية؟ لأ طبعا. حسين الشحات هيخرج من تشكيلتي اللي ما قعدش فيها غير جولة، وهيدخل مكانه أحمد زيزو اللي رجع من الإصابة، عشان تبقى تشكيلتي للجولة ال11 كالآتي: عامر هيدخل في حراسة المرمى، كالوشا والشيبي ويحيى زكريا في الدفاع، خط الوسط زيزو وتريزيجيه من الأهلي، دغموم من المصري، ودياسطي من وادي دجلة، ثلاثي خط الهجوم صلاح محسن واحمد عاطف اللي هديله فرصة أخيرة، وفيستون مايلي من بيراميدز. ما تنساش الخواص اللي تقدر تستخدمها: التريبل كابتن اللي تديك نقط الكابتن مضروبة في 3 بدل 2 بس، وتقدر تستخدمها مرة واحدة في الموسم. نقط الدكة وبرضه تقدر تستخدمها مرة واحدة بس في الموسم. الانتقالات المجانية اللي بتحلك تعمل أي عدد من الانتقالات بدون ما يتخصم منك نقط، وتقدر تستخدمها 4 مرات في الموسم. بس كده، قولي رأيك في تشكيلتي وورينا تشكيلتك في الكومنتات.